يا بعد العافية شخيرج تلوجين، وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يم ثغر اللي ما بطل دل اللول، ايش عجب الحكاية منك قوة تنجر. يما المالام من ضحكته يخاف، وجه البيت قبل وجوهنا اصفر. اذا مو شفك يلم بيتنا نتيه، تروح امه يحس ببيتهم بر. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي، برك الله على وصفك قلبي يقدر. الشمس شنهي الشمس من مغرب تنام، فنها تقلد امه وليلة تسهر. وشنهي القاع تفتر مرة باليوم، وامه من الصبح لليل تفتر. ركض قضت عمرها الهاد والذاك، هسه على النفس ما عاد تقدر. ترى عليك المغذي توارد وياي، تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر. الحرارة اللي بالمغذاهاتنا عليك الازرق لونه حطه بروح نحتر. يهنياله البشر قبل ما لا مات، وتجي له القبره مو هو اللي يجيه. التجي له بنومته تبوسه وتغطيه، ترى بتابوت فشله يشيل بيه. الوقفة لعمر يم عتبة الباب، يجي الباب القبر يوقف عليه. بعد ياهل تقله شبيك تعبان، وتصعد له الدعاء بجف ايديه. وبعد ياهل تحل شيلتها الغروب، ويحل باب السما الخاطر بكيه. نبض قلبه وقف من شدة الخوف، ورجعت لي النبض رجفات ايديه. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه بكرسي اتفحم نجي. الهي انطيها حيل الفاقدة الحيل، صحة بلا يوم ما اشتهي.